السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور بيكو. والنهاردة يا شباب مفاجأة كبيرة جدا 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 جدا. النهاردة يا شباب هنلعب سكاي بلوك ماب يا شباب. انا بتنطط من الفرحة يا شباب. بصوا نلعب سكاي بلوك ماب، نلعب سكاي بلوك ماب. فيلا بينا نبدأ على طول يا شباب. يلا نبدأ، مش عندنا وقت يا شباب كتير والدنيا بتشتي كمان. حظنا جميل يعني يا شباب، انتوا فاهمين طبعا حظ الأسطورة بيكو، يعني حظه دايما جميل. بيكو ده اسطوره يعني. طبعا يا شباب لازم حظه جميل، مرسبن في ظهور الربيع هو يا شباب. اوكي خلينا نعمل كده. خد الدرتايه دي عشان كنا هنقع دلوقتي ونخسر. ده لو حصلت ده كنت هحتاج اعمل ماب تانية او نستخدم الجيم مود دي. طبعا اخر حاجه افكر فيها ان انا استخدم جيم مود يا شباب. هو انا استخدم الجيم مود اصلا. حط دي هنا كده. انا حسب ما انا فاكر ان دي بتتعمل كده. ما لعبت سكاي بلوك من زمان والله كده تالي. يا سلام، تخطيطي صح. نطلع نطلع نطلع. اوعى تقع، اوعى تقع هنا. حلو جدا. نعمل دي كده ودي كده دي كده. انا مش عارفه المشروم ده لازمته ايه معايا والله، عايز ارميه بس يعني ايه، نتمهل برضو عشان ممكن نحتاجه بعدين. اوكي خلينا نكسر كده. ده بتقع، ده بتقع يا شباب والله بتقع. هو اول خشبه ضاعت علينا. وطي شفت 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 وخد يا شباب، شفت وخد على طول يا شباب. فقولوا لي يا شباب لو عندكم سلسلة سكاي بلوك نبقى ننزل منها على طول يا شباب. وكمان في مابات تانية كتير جدا جدا سكاي بلوك، منهم كلاسيك كرافت يعني يا شباب. بس يعني دلوقتي حاليا كده الكلاسيك كرافت خلاص بقت معروفة، ففي مابات كتير تانية يا شباب. وانا متأكد يعني يا شباب ان هم حوالي 7 8 مابات، ممكن واحدة منهم تعجبكم يا شباب برضو. فان شاء الله نكمل في سلسلة سكاي بلوك دي على طول يا شباب وننزل منها اول باول. بس العجيب ان هي بتدينيش شجرة، تدينيش شجرة يا شباب. ادتني شجرة ولا حاجة؟ لا والله ما فيش. ده لو كان مش عارف ازرع شجر تاني يبقى مش عارف اعمل اسلحة وصناديق. لا صعبة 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 ان الواحد يعيش من غير شجرة، دي صعبة اوي. اوكي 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 نحاول يا شباب نكسر، هنكسرها كلها. ولو لكم يا شباب عايزين نسيب منها حتة. ايوه نزلت لنا واحدة، يبقى مش هنسيب حاجة. انا كنت عايز اسيب دي عشان لما المطر بينزل عليها يا شباب بتجيب لي شجر زيادة. في واحدة وقعت للأسف. اوكي طبعا نبقى نوسع في جزيرتنا بعدين. اهم حاجه دلوقتي نيجي هنا نعمل لينا على طول كرافتنج تيبل يا شباب. اساسيات السكاي بلوك اكيد كلكم عارفينها يعني يا شباب. انا بصراحه ما عنديش اي فكره عن الجزر اللي موجوده في سكاي بلوك لان ما جربتهاش بصراحه قبل كده كتير يعني ممكن لعبت سكاي بلوك مره او مرتين بس ما لعبتهاش كتير يعني. بعدين ما كانتش دي، ده كانت سكاي بلوك تانية اكتر يعني غير دي، يعني ما كانتش دي. فاهمين يا شباب؟ فاحنا نعمل دي كده كده وكده. يا سلام، بيكاكس. نوطي ونكسر بقى يا شباب. اوكي طيب كالعادة كل ما اجي العب سكاي بلوك كسروا شباب لازم اوقف الاول عشان متملوش يا شباب. طب بس اوكي طبعا يا شباب خلصنا تجميع كوبي ستون. جمعت تقريبا حوالي 47 واحدة وكسرنا البيكاكس الخشب. انا بحب دايما لما العب سكاي بلوك اعمل حاجة يا شباب. بحب دايما لما العب سكاي بلوك يا شباب اكسر البيكاكس الخشب الاول اللي انا عملتها، بعد كده ابدا في استخدام البيكاكس الستون يا شباب. فهمتوني؟ عشان يعني اوفر شوية وكده يا شباب. فنعمل كده ناخد 9 حبات بس، ده ما يكفوش يعملوا تشيست يا شباب. نعمل سيف ولا ايه يا شباب؟ نعمل سيف. بس لو عملت سيف هحتاجه في ايه يعني؟ والله ما اعرف يا شباب. طب خلينا نعمله برضه عشان لو قابلنا زومبي او اي حاجه تسخف علينا في الطريق دي في وشه على طول يا شباب. فهمتوني؟ يا لهوي يعني. اعمل كده شفت يا سلام. بس انا دلوقتي بقى اللي انا محتاجه اعمل لنفسي سرير، بس اعمله ازاي يا ترى؟ مش معايا اي حاجه على الجزيره تساعدني ان انا اعمل كده. طيب فخلينا بسرعه يا شباب، بسرعه جدا نعمل لينا السلابات دي. اسمها سلابات صح؟ سلابات صح والله. يجيبها على قدهم بالظبط يا شباب، على قد السلابات بالظبط وجاي. يا سلام. خلينا نوسع شويه في الجزيره بقى كده يا شباب. طيب حلو. نيجي من هنا برضو ونوسع. يا سلام.
كده. حلو قوي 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 كمان. عايزين نوسع شوية من الجهة دي. ايه ده؟ طب ينفع نعملها كده؟ طب ينفع امشي في وسط الشجرة يا عم؟ يا ايه في ايه يا باشا، احنا عايزينها دي. اوكي. وسع في منطقتنا دي من اسخ. يا سلام، كده احسن يا باشا، كده احسن، كده احسن، لا وجع دماغ ولا بطيخ بقى. ايه ده؟ يا سلام، وسعنا في منطقتنا نص نص يا شباب. ما احنا موسعناش قوي، بس لسه توسيع من المنطقة دي لورا. ودي برضو المنطقة دي عايزين نوسعها اكتر. موسعتهمش يعني. فان شاء الله نوسعهم بطريقة كويسة. نيجي من هنا بقى ونوسع. حلو جدا بصراحة. الطريقة اللي انا بعمل بيها دلوقتي دي يا شباب عجبتني جدا في التوسيع. اللي هي الطريقة دي طريقة مش تقليدية وكمان جميلة، عجبتني يعني مش عارف. طب يلا خلينا نعمل كده. يا سلام. موسع ده كل ده موسع بلوكة واحدة، لسه موسعتش كتير. ان انا اوسع من ورا بقى يا شباب كده كده. من وراها صف كده كامل كده نوزعه يا شباب. نوسعه. يلا كده. ايه ده؟ يا سلام. بس انا بالطريقة دي كده مش هلحق اروح في اي مكان، لان الكابل الستون اللي معايا قرب ينفذ يا شباب. هو ما قربش اوي يعني، انا لسه معايا كتير بس يعني برضو. فخلينا يا شباب نوسع برضو من الجهة دي كده. نوسع واحد اتنين. ونملاهم هما الاتنين. اوكي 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 اوكي. يلا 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 وسع. تمام. فطبعا يا شباب زي ما انتوا فاهمين قلت لكم لو السكاي بلوك دي عجباكم مش لايك وسبسكرايب يا شباب. كمان قولوا لي ننزل عن السكاي بلوك دي. يعني بتحبوها ولا هي نص نص يعني مش جامدة قوي. وفي برضو مابات تانية يا شباب ممكن تتخلط مع بعضها. يعني مثلا ماب لاكي بلوك مع ماب السكاي بلوك ده ماب برضو بيبقى خطير وجميل يعني. لو عجبكم ممكن ابقى اعمل لكم منه يا شباب. فطبعا يا شباب احنا ايه هنقضي الوقت يعني الوقت ده هنقعده كامل في ايه في ان احنا نوسع المنطقة. وكل الكابل ستون ده هنستخدمه في توسيع المنطقة بس. اوكي اوكي اوكي. نيجي من هنا برضو يا شباب ونوسع لحد هناك عشان المنطقة بتاعتنا تكون كبيرة بما فيها الكفاية يا شباب. وان شاء الله الحلقة الجاية او اللي بعدها بالكتير قوي يا شباب هنكون عاملين لنا بيت حلو على الجزيرة دي. ونكون استكشفنا جزر جديدة ان شاء الله. نعمل كده. يا سلام. يا سلام. بس انا مش يعني انا حاسس كده يا شباب ان جزر السكاي بلوك دي بتبقى بعيدة قوي، معرفش ليه يا شباب. خلينا نعمل كده كده كده. يا سلام. دي اخر توسيعة اعملها يا شباب. بتهيألي اصلا الكابل ستون اللي يعني اللي معايا دلوقتي مش هيكفي اصلا ان انا اعمل كده. اوكي خلينا نعمل كده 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 كده. يا سلام. لسه محتاج. هما بالكتير لسه محتاجهم 6 أو 7 بلوكات بالظبط. فخلينا نكسر شوية. نكسر لنا شوية ايه ده؟ في ايه ده؟ اللي حصل من شوية ده؟ ده لو ولا لا كده استعباط بقى. النار ولع منين بالظبط؟ طب بصوا يا شباب عشان برضو ما يحصلش اي حاجة احنا مش ضامنين نفسينا. نكسر دي كده. يا سلام. نكسر الصندوق ده كمان. لا لا ثانية ثانية بس لو كسرت الصندوق ده في موارد. دي المشكلة. طب بصوا يا شباب احنا هناخد كل الموارد اللي فيه. بعد كده ايه يا شباب بعد كده نكسر الصندوق واحنا مشفتين. هات الخشب ده اهم حاجة يا ابني، احنا لسه معناش خشب لسه ما الشجرة مطلعتش. طيب. نكسر الصندوق واحنا مشفتين يا شباب عشان يجيلنا وما يوقعش في اللافا. يا سلام جالنا يا شباب الصندوق. نعمل دي كده ونعمل دي كده. يا سلام. نحط كل حاجة معانا هنا يا شباب بسرعة كده. يا سلام يا سلام. يا سلام. البمكن. عصيان. دي خشب ده عينه عشان لو وقعنا كده. يا سلام. نكمل احنا شغلنا بقى يا شباب والتكسير وكده عشان عايزين نستكشف جزر حلوة النهاردة يا شباب. حلو جدا. اهم حاجة ان احنا ما عملناش ولا غلطة دلوقتي ولا كسرنا ولا عملنا حاجة في اللافا ولا اي حاجة. عشان ايه احنا كده عاملين كابل ستون ما لا نهاية عشان لو حابين نروح جزر وكده يكون معانا حاجة تودينا يا شباب. زي مثلا زي الكابل ستون ما لا نهاية مثلا.
حلو. سلام. ننزل المية. نسيت حاجة مهمة جدا. كمان واحدة بس. يا سلام، ايه رايكم في النطة دي يا شباب؟ والنبي انت ايه رايكم في النطة زي الزفت طبعا، صح؟ 24 حبة بس، هما لسه 24 حبة. انا قلتلكم تحدي كده ان المكان ده يحتاج 6 بس. طيب 19 ده محتاج 5 يا شباب. محتاج 5 والله، اقل مما توقعت بشوية. يا سلام يا سلام يا سلام، جميل اوي. واو، انا شايف جزيرة من على بعد كده، شايف جزيرة. بس انا مش معايا قابل ستون برضو يكفي ان انا اعمل كده، فلازم الاول اكسر لنا شوية كده يا شباب. حلو جدا. اوكي، بس انا يا شباب لازم اجمع كتير، فانا هخلص تجميع وارجع لكم تاني عشان اوكي. فطبعا يا شباب كده نكون رجعنا تاني وجمعنا شوية سلابات قابل ستون، يعني معقولة مش وحشة. انا بتقدر انا لو مشيت من الطريق انه واحد يوازي دي يا شباب. انا حاسس ان هو الطريق ده كده هو اللي هيوزيها يا شباب. ايه ده؟ مش عارف احطها مستقيم. انا عايزه اخليها تكون مستقيمه يا شباب، لازم تكون مستقيمه. حلو حلو حلو. احنا ماشيين في طريقنا، طريق طويل، طريق طويل جدا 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 يا شباب. اوكي، معناش غير 4 بطيخ بس يا شباب، فلازم نروح هناك يكون في اكل، لو ما فيش اكل يكون حظنا سيء جدا. لان يا شباب انا معيش غير 4 بطيخ بس، ولما بجوع بتكون مشكله. فلو يعني ملقناش اكل او الاكل كان محدود، فهضطر للاسف يا شباب استخدم البوسي فول عشان ما اجوعش. بس ده يعني اخر حل، ان شاء الله نلاقي حل يعني معقول يا شباب غير كده. او احنا اصلا معناش اكس بي، فيعني لو متنا على جزيرتنا اهم حاجه ان احنا نموت ونراس بنتنا على جزيرتنا، فهيبقى معايا ادوات. اهم حاجه ان انا ما اموتش في اللافا او ما اقعش بره العالم، دي اهم حاجه يعني. فاهمين يا شباب؟ يلا نعمل كده. خلصوا. مش طويل اوي والله الطريق يا شباب، بس لازم اكسر حبات السند دي الاول عشان اعرف افتح الصندوق خاصاتنا يا شباب. حلو قوي. يا سلام يا شباب، نعمل كده. لا لا، شيل الشيفت، شيل الشيفت من غير ما توقع نفسك يا غبي. للأسف يا شباب ملقناش أكل، للأسف ملقناش أكل يا شباب. 10 أوبسيديان، بس 10 أوبسيديان ده مش أكل يا شباب يعني. 10 أوبسيديان ملقتش حاجة أحسن من كده شوية يا عم الحاج. طيب للأسف يا شباب كده ما لقيناش أكل لينا. بينط، يا سلام. اوكي، 10 اوبسيديان دول يا شباب يكفوا ان احنا نعمل بوابة النيزر. بس بوابة النيزر عشان نولعها اصلا محتاجة الفلينت اند ستيل، فطبعا الشجرة كبرت وعليها نحل كمان. لو كسرت الخلايا ده اللي يحصل كده يطلعوا يهجموا عليا يقتلوني في ثانية، يقتلوني كده. بعدين اصلا حتى لو جعت انا معيش حاجة. تاني كده لو كسرت شوف اللي يحصل. والله ما قربتش من خلية النحل خالص الموضوع، يعني ما قربش من خلية النحل، فموضوع حلو والله. نكسر كده. هسيبها كده شوية عشان تنزل لي شجر ولا اكسرها؟ انا شايف من الافضل ان انا اكسرها يعني يا شباب. نشفت نكسر كله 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 كله. يا سلام، نزلت لنا شجرة. لازم نكسر الباقي بقى، بس مشكلة عشان اعمل لازم اكسر خلية النحل. اوه، دي مشكلة كبيرة جدا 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 يا شباب. طيب خلاص، جت لي خطة خرافية. انا اكسر خلية النحل وانزل هنا على طول يا شباب، واللي نلمحه المرجحه بقى يا شباب. يا خرابي.
مستعدين؟ 3 2 1. وات ذا فاك. ايوه يعني كان في خلية نحل بس مفيش نحل اصلا. طب ازاي في خلية نحل ومفيش نحل يعني؟ اول مرة اشوف دي بصراحة. خلينا نقص، احنا كده معناش عايزين اكتر يا شباب لاننا معانا كتير اصلا. معانا شجرتين فمش محتاجين اكتر يعني. يا سلام. حلو. فين المكان اللي احنا كنا نزرع فيه؟ مش مفروض ده مكان؟ لا هنا. يا سلام. نحط الشجر اللي لسه باقية بقى هنا كده. يا سلام. نحط هنا واحدة الكوبلستون دي والبطيخ. المشكلة ما عادش معانا اكل تاني ناكله للاسف يا شباب. كل الاكل بتاعنا راح فيه. طيب يا شباب للاسف ما عادش معانا اكل يا شباب، بس ان شاء الله نبقى نكتشف طرق تانية وحاجات تانية يا شباب. والسكاي بلوك كده ما خلصتش على فكرة يا شباب، لسه في سكاي بلوك بس انا مش عارفة اقدر اعلي النظر بتاعي هناك ازاي يا شباب. ف المهم ان كده خلاص كده كفايه اوي يا شباب النهارده شغل في سكاي في بلوك. بس مش عارف ازاي يا شباب، اكتبوا في التعليقات ازاي اجيب سرير او السرير ممكن اجيبه ازاي. طبعا فبس كده يا شباب، دي كانت نهايه الفيديو النهارده. الفيديو عايز تشيل لايك والسبسكرايب عشان نوصل الفيديو ده لاكبر عدد ممكن من اللايكات. واشوفكم الحلقه الجايه يا شباب.